يعني والله كنا هون عم ندرس، ما حصل لك الا شيء طيارة ضربت. كنا عم نتعلم قرآن، رفقاتي كلهم صوبوا، وهنيك كمان كنا عم نتعلم قرآن. يعني هي أول مؤتمر جنيف بدكم إياه، الله لا يوفقه لبشار إن شاء الله. طلع الشظايا، طلع لهم. يعني كنا عم ندرس نحن. ايش هون، ايش في هون؟ هون ايش في؟ هون ايش كنتوا عم تدرسوا؟ عم نحفظ قرآن. رفقاتك صار لهم شي رفقاتك؟ والله كلهم استشهدوا ومنهم صوبوا، كلها يا حرام صغار اطفال، وطلع من طالع من تحت من هون. الله لا يوفقه، طلع من طالع من تحت، هي عيلة كاملة، طلع عيلة كاملة، بيت الله ضربه، طلع عيلة كاملة هي، طلع عم طالع من تحت، طلع له من تحت عم طالع. الله لا يوفقه، الله لا يوفقه لبشار. طلع جمع ضربه، الله لا يوفقه لبشار. ايش في هون؟ عم تحفظ قرآن، ايش في هون؟ جيت ضربتنا، كل اطفال صغار. رفقاتك كم واحد صوبوا؟ ما كانوا ملان الجامع، ما حصل الا اخذوه. ايش حسيتوا وقت ضربت الطيارة؟ ضربت الطيارة ما حصل لك الا انهزمنا نحن، قلنا نشوف العالم عم طالعوه من تحت وهون مصابين. حسبي الله ونعم الوكيل. كم واحد تقريبا من رفقاتك تصابوا؟ 7 شهداء، وفي واحد زلمه طالع من هون شهيد. انتوا ايش جريمتكم؟ بس انه عم تحفظوا قرآن؟ ايه، عم نحفظ نحن قرآن هون كنا، وما سلك الا ضربة. حسبي الله ونعم الوكيل.